مشاهدينا الكرام، اترككم انتم والشاعر الشاب المبدع منتظر الشرع، وبعد راجعين، فابقوا معنا. انتهى الموضوع. هسه ايش عندك وياي؟ بعد مالك مكان بقلبي لو جيت. عشرت وياك عشرة شوف عميان، ما لوح الظروف شلون رديت؟ على system وادعك حلم اندفن موت، ويفززني الهجر ما كان تانيت. ترس اذنك سوالف شفة الغير، دفو حضنك خلص من غير مليت. ترس اذنك سوالف شفة الغير، دفو حضنك خلص من غير مليت. كنت محتاج ملقي محاضن عتاب، وانت بكل هذا عن الروح شحيت. المن جاي هسه تريد نهواك؟ خلص وقت عشقنا بيوم اللي مشيت. ذبلن ذكرياتك راحن وياك، بقفاك الذكرى من مرحلة طشيت. قبل كل شي يروح يهمني ملقاه، واشهق جيته من هو اللي يا ريت. هسه تعلمت وتغير الحال، خيالي لو يجاف وما اهتميت. احضر يا حظ اللور التلاقيك، واهس حضن مسير العتبة البيت. وتحضني واحسها بنية الغير، واشك بطيبة بملقاك لو جيت. على الفراش ما تلوق السكاكين، انتظارك والبعد لا ذني بصيت. على الفراش ما تلوق السكاكين، انتظارك والبعد لا ذني بصيت. خذ الدور اللي يحب يشتاق وياي، لا ترجع بعد وتقل حنيت. شوفتك حياة بنص القبور، وعذيب جبت من رية الميت. اعزف لك فرح وتغني بعذار، انت استعجلت بالفرقة هميت. الم اسرارك من شفايف الناس، الم اسرارك من شفايف الناس. وعلى لسان الذيابه اسرار بديت، وعلى لسان الذيابه اسرار بديت.